En direct. هكذا بصح تهضر en direct. شوف en direct. انا نشوف. ايه هكذا باش تعرف بلي المسيرة تاع غدوة تاع ولاد الحركة. هادو تاع ولاد الحركة. Le 22 février nationalisينا البترول ب l'Algérie، حوزنا توتال وحزب فرنسا. وغدوة ولاد الحركة حبوا يديروا المسيرة باش يvengeيو من الشهداء. فهمت؟ هذو ولاد الحركة رايحين يخلطوها، وحنا لازم نكونوا لهم في المرصاد، بلا الضرب بلا تكسار بلا كذا. فهمت؟ هذو ولاد فرنسا.